السؤال ديال الاخ: علاش plaquettes كيصفروا؟ وعلاه بغيتي نغيطو؟ على العموم، هاد السؤال كان تطرح عليا في يوتيوب ديال المسالة ديال ال plaquettes مع ال disque، وهذا ال système داخل في ال freinage اللي اغلب les clients كيتشكاو من هاد المسالة هادي. وما كاين بزاف ديال الاسباب علاش كيصفر ال plaquettes. من بينهم كاين السبب الاول انه كاين اللي كيشري plaquettes ماشي d'origine. كاين بعض البلاكيطات اللي كيكونوا فيهم واحد المادة مع ال garniture، كيكونوا فيهم الحديد او طريفات ديال النحاس. ملي كتشبر ال frein معاهم، طبعا ماشي d'origine، كيبقى يتحك مع ال disque، كيبقى يعطي واحد الصفار. ثاني سبب، كما قلنا السبب الاول اللي هو ال plaquettes ما كيكونش d'origine، وكنصح انه يشريو الانسان ملي يشري شي حاجة يشريها d'origine. السبب الثاني اللي هو ديال ال disque، كيدير واحد ال gorge، كيدير واحد الحرف اللي كيبقى يدير ال disque مع البلاطو، مع plaquette plutôt. ملي كيعض كيعطيه داك التصفار. وعلى العموم، اغلبية les mécaniques كيديروا بعض المرات كنمسحوا les plaquettes من الجناب ديالهم، ما كيتقاس مع داك ال gorge، ما كيبقاش يتصفر. وكاين بعض الناس كينصحوا انه يديروا ال disque كيديوه لل tour باش كيحيدوا داك ال gorge، وانا ما كنصحش بهذه القضية هذه. من الاحسن يبدل ال disque الى وصل لل niveau ديال ال gorge، بلا ما يدير ال tour يحسكو. حيت علاش؟ حيت كيضعف، كيولي ضعيف ال disque. على العموم كيولي ضعيف، يعني واخا تعض ما كاينش ديك، يعني ما كاينش ديك القوة باش يكون ال frein، وال frein اللي هو مهم في السياره. ثالث سبب، les plaquettes اللي كيعطيو التصفار اكثر هما les treillis اللي كيعضو، اللي كيكونوا شادين ال plaquettes، كيكونوش مكريسين، كتكونش واحد الكراسه، حيت ملي كيعض normalement كيرجع في ال principe ديالو في الميكانيك، كيرجع ما كيبقاش. الاغلبية كنصح الدراري عاوتاني les mécaniciens اللي كيخدموا هاد القضية هادي، على العموم يديروا la graisse، يعني يغريسيو هذيك les treillis باش يرجع ال frein، باش ما يبقاش يشد. رابع سبب، كنظن كاينه الاغلبية ديال les clients كيديروا واحد القضية ملي كيدو السيارة ديالهم lavage، une fois كيوصل كيدخل ال lavage، ما كيخليش les disques يبردو. يعني كيف كيوصل كيكب عليها، كيضربها بالماء بحال هكا، كيقيسها بالماء، كيوقع ديك ال disque كيوقع له واحد الانعواج واحد شويه، ال disque كيبقاش داير مع السخون مع الماء، كيولي ال disque عوج كما كنقولوا. هذا رابع سبب، كيعوج ال disque كيبقى يصفر. السبب اللي هو الله يهدي بعض الكليانات اللي كيهملوا هاد ال système هذايا، كيخليو ال plaquettes حتى كيخوى، حتى كيولي الحديد كيعض مع الحديد، حيت ال plaquette فيه واحد ال garniture وشاده هذيك الحديده، كيبقى ناسي ديك ال plaquette حتى كيولي الحديد كيعض مع ال disque، وهنا راه مكيبقاش يعطيك التصفار، هنا راه كيولي كتعطي التزمار ولا كيعطي شي صوت اللي هو مختلف ولا شي صوت اللي ما يعجب حتى شي واحد. voilà، هادشي اللي كاين. كنتمنى كنتو استفدتوا. شكرا.